خاوتي، ديروا لنا لايك، واللي حاب يشترك يشترك. يعني راني نشوف ان الاعلام تاع الاعلام الرياضي تاعنا بدات تخلط له. Déjà هما كانوا مخلطينها، زادوا خلطوا لها عليهم. واحد فيهم قال normalement كان محرز يستدعيه، محرز surtout، محرز 90%، محرز كان يزقيلو هو وسليماني. علاه؟ محرز لاعب كبير، هاو par rapport مع صلاح. صلاح ياك واش دار في مصر؟ ما دار والو، بصح زقاولو، عنده le poids تاعو. محرز كيف كيف، parce que يعرف وينجم يعاون المدرب. Voilà، هذه هي، ينجم يعاون المدرب parce que محرز لعب بزاف مع الفريق الوطني وعنده قيمته مع l'adversaire ومع les joueurs، عنده ال poids تاعو. انت كيفاش تروح تنحي كاع هكذاك؟ وال problème قال لك ماشي parce que ما يعرفش افريقيا على المدرب. إيه، بصح رانا في les qualifications تاع Coupe du monde خو.